بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الثانوية العامة، أهلا وسهلا بيكم. النهاردة إن شاء الله هنكمل lesson 3 في chapter 1 اللي هو the higher derivatives of a function. How to get the higher derivatives of a function. احنا عارفين إن لو أنا عندي y is equal f of x function rule، ممكن أجيب الفيرست ديريفاتيف كنت بسميها y prime أو equal f prime of x أو f dash of x أو dy dx أو d dx ل f of x. ده كله بسميه the first derivative. طب أنا لو خدت الفيرست ديريفاتيف دي وعملت لها ديريفاتيف تاني if it is differentiable، يعني مثلا على سبيل المثال لو أنا عندي f of x equal x power 4 minus 3x power 3 plus 4x power 2 minus 5x plus 2. طبعا دي polynomial function و differentiable function و continuous طبعا. فلما اجي اجيب الفيرست ديريفاتيف f prime of x، يبقى في الحالة دي بقول 4 x power 4 هتبقى 4x power 3 minus 3 times 3 minus 9x power 2 plus 8x minus 5. وطبعا الديريفاتيف بتاع ال 2 بزيرو، يبقى دي بسميها الفيرست ديريفاتيف. طب لو انا حبيت اجيب the derivative for the first derivative هتبقى اسمها ايه؟ هتبقى اسمها the second derivative. هتبقى اسمها ايه؟ the second derivative. احط عليها double prime او double dash of x. طب يبقى انا هعمل ايه؟ هعمل الديريفاتيف للفيرست ديريفاتيف تديني السكند ديريفاتيف. طب اسمها ايه دي بقى؟ ممكن اسميها d2x d2y over dx2. يبقى انا بحط 2 هنا بقى بنقراها كده d2y dx2، يبقى دي بسميها the second derivative for the function اللي هي مين؟ اللي هي اسمها the derivative for the first derivative. يبقى بعمل 3 times 4 12 x power subtract 1 تبقى power 2 2 times 9 18 subtract 1 تبقى x 8x هتبقى 8 بس وال5 constant هتبقى بزيرو. طب لو انا جبت الثيرد ديريفاتيف يبقى انا هعمل f triple prime يبقى 2 times 12 24x minus 18x هتبقى 18 بس وال8 هتبقى 0. دي بسميها ايه؟ بسميها d3y dx3. طيب لو انا جبت الفورث ديريفاتيف f وعليها 4 prime of x او 4 dash يبقى هتبقى 24 وال18 constant بزيرو. دي هسميها ايه؟ هسميها d4y dx4 اللي هي equal 24. طب لو جبت الفيفث ديريفاتيف 1 2 3 4 5 هسميها ايه؟ of x طبعا هتبقى اسمها d5y dx5. طب 24 ديريفاتيف بتاعها زيرو. طبعا انا لو كملت بعد كده هيبقى the higher derivative after the first derivative is 0. يبقى أنا كده إيه؟ كل الديريفاتيف اللي بعد كده هتبقى 0. وبالتالي أنا هقول إن ال higher derivative اللي هي after the from the second derivative and so on. second derivative, third derivative, fourth derivative, fifth, sixth, nth derivative and so on. All of them are called higher derivatives of a function. طبعا أنا لازم عشان أجيب derivative لازم تكون الفانكشن ديفرنشبل، واحنا عارفين شروط الديفرنشبيليتي من سنة تانية سنة. لو انا عندي f y is equal to f of x ودي differentiable function يبقى the first derivative هتبقى اسمها dy dx او y prime زي ما احنا عارفين او f dash اللي هي بتساوي ايه؟ اللي هي بتساوي
y برايم أو بتساوي f داش of x، أي واحدة فيهم. طب السكند ديريفاتيف يبقى هتبقى اسمها d2y dx2 أو dx سكوير اللي هي y دبل داش. طيب الثيرد ديريفاتيف يبقى هتبقى d3y dx3 اللي هي dx3 اللي هي ديريفاتيف السكند ديريفاتيف، يبقى y تريبل، وهكذا لغاية لو أنا عايز الانث ديريفاتيف يبقى هتبقى dn y dxn على حسب الاسم. دي أنا ممكن أسميها f وعليها 1 في براكت كده صغيرين of x، يبقى دي اسمها الفيرست ديريفاتيف of x. طب دي ممكن أسميها f وعليها 2 في براكت كده فأسميها the second derivative of x، ده مش باور. طب هنا لو كتبتها كده f وعليها 3 فوق في براكت between brackets كده of x يبقى اسمها third derivative of x. طب لما اكتب f وعليها n في براكت كده of x يبقى اسميها ايه؟ nth derivative، يبقى دي اسمها first derivative دي second derivative of f of x، دي third derivative، دي nth derivative. يبقى محط فوق ال f نفسها حاجة زي كده بسميها the first derivative of f، the second derivative of f، the third derivative of f، the nth derivative and so on. طب for example بقى أنا عايز أتعلم إزاي أحل some problems. أنا لما آخد example 1 لما يجي يقول لي if y is equal to أي حاجة 10x ويجي يقول لي find the second derivative. of y هعمل ايه؟ قال والله انت اول حاجة هجيب الفيرست ديريفيتيف دي y دي x، the derivative of tangent secant square. خلاص. طب السكند ديريفيتيف d2y dx2 derivative secant square دي عليها باور يبقى انزل باور and subtract 1 secant x باور 1 تايمز مين اللي تحت الباور اللي هي السيكنت على بعضها، يبقى هعمل ديريفيتيف السيكنت هتبقى سيكنت x تانجنت x. طب هعمل simplify يبقى 2 سيكنت سكوير x تانجنت x. انت ملاحظ ايه هنا؟ ان السيكنت سكوير دي هي نفسها دي واي دي اكس. طب والتانجنت هي واي، يعني انا ممكن اقول ان السكند ديريفيتيف دي السكند ديريفيتيف دي هي مين بقى؟ تبقى 2 دي واي دي اكس وهنا واي، يعني ممكن اكتبها كده 2 واي دي واي دي اكس. الله، يعني هو ممكن يديني البروبلم دي على شكل تاني. ممكن يديهاني ايه؟ يجي يقول لي البروبلم دي على شكل ايه؟ يقول لي نمبر 2 كده if y is equal tangent x prove that ايه بقى؟ prove that d2y dx2 is equal to 2y multiplied by 1 plus y square. الانسر بتاعتي انا عندي الجيفن y is equal to tangent x. طيب required prove that ايه؟ second derivative، يبقى انا لازم اجيب الفيرست derivative second.
احنا لسه حاسبينها. اقول والله دي واي دي اكس تانجنت بسيكنت سكوير اكس. طب ودي 2y دي اكس 2 هتبقى ديريفاتيف السيكنت سكوير لسه قايلينها 2 سيكنت اكس، وديريفاتيف السيكنت اللي تحت الباور دي يبقى سيكنت اكس تانجنت اكس. واحنا قلنا ان 2 سيكنت تانجنت هتبقى في الحالة دي 2 سيكنت سكوير اكس تانجنت اكس. طب عوض عن سيكنت سكوير اللي هي دي واي دي اكس. طب انا دلوقتي انا مش عاوز هنا دي واي دي اكس في البروبلم هنا، ده انا عايز كله عن طريق مين؟ عن طريق واي. يبقى لازم اشوف علاقة بين السيكنت سكوير والتانجنت. طب انا عارف ان دي 2 ودي دي واي دي اكس، بس انا مش الريكوايرد عندي مفيهوش دي واي دي اكس، مش هينفع استخدم دي. لكن انا عارف في التريج من سنة اولى ثانوي ان انا عندي في ريليشن بتقول لي ان 1 بلس تانجنت سكوير اكس هي نفسها مين يا ولاد؟ هي نفسها سيكنت سكوير اكس. يبقى انا ممكن اشيل السيكنت سكوير واحط مكانها ايه؟ 1 بلس تانجنت سكوير. منين دي؟ الايدنتيتي في سنة اولى ثانوي اللي في التريج. طيب يبقى معنى كده ان انا ممكن اشيل دي واحط مكانها 1 بلس تانجنت سكوير اكس. طب ودي 10 اكس زي ما هي عادي مفيش مشكلة. نرجع بص انت عايز ايه في الريكوايرد؟ عايز واي واي سكوير. طب ما هي الواي هي 10 اكس، انا عندي الواي هي نفسها تانجنت اكس. طب يبقى الواي سكويرد لما اعمل سكويرنج للتو سايدز هتبقى تانجنت سكوير اكس. وبالتالي انا ممكن اشيل دي واحط مكانها واي، واشيل دي واحط مكانها ايه؟ واي سكوير. فهتبقى 2y multiplied by 1 plus y square اللي هي ال right hand side. يبقى انا عندي كده left hand side equal right hand side. يبقى انا كده وصلت للمطلوب بتاعي. يبقى دي 2y over dx2 بيساوي الكلام ده. طبعا زي ما قلت لك في المرة اللي فاتت انا ممكن يجي يقول لي كده prove that على نفس السؤال ان دي 2y dx2 دي equal 2y dy dx. ممكن يجيبها لي بالصورة دي. طب اجيبها منين؟ هجيبها من الخطوة دي. احنا قلنا دي 2y dx2 هتساوي 2 secant square tangent x. الله، طب ما هي السيكنت سكوير دي هي نفسها دي اللي هي نفسها مين؟ دي واي دي اكس. وبالتالي هحط هنا ايه؟ 2 دي واي دي اكس. طب والتانجنت هحط مكانها واي. يبقى هتبقى ايه؟ هتبقى 2 دي واي دي اكس تايمز واي. وبالتالي هتبقى 2 واي دي واي دي اكس. يبقى انا ممكن المسألة تجيني بالصورة دي اللي هي موجودة دي، أو بالصورة دي. والاتنين طبعا الطلب الجيفن واحد لكن الايه؟ الانسر مختلف. طيب هناخد another example number 3. لما يجي يقول لي find the third derivative of y is equal to sin x at x equal pi over 3. طيب انا عندي الفانكشن عندي y is equal to sin x. طب انت عايز ايه؟ عايز الثيرد ديريفاتيف. طب الثيرد ديريفاتيف دي يبقى انا هعمل y داش. طب ديريفاتيف ساين ايه؟ what is the derivative for sin؟ عارفينها كوساين اكس. طب انا عايز السكند ديريفاتيف يبقى واي دبل داش. طب ديريفاتيف الكوساين نيجاتيف ساين. طب الواي تريبل اللي هي الثيرد ديريفاتيف بقى هي دي اللي انا عايزها. يبقى ديريفاتيف ساين هتبقى كوساين دبل، يبقى نيجاتيف كوساين. بس هو قال لي at x equal باي over 3.
طب انا عارف ان باي اوفر 3 دي اللي هي كام؟ باي اوفر 3 دي اللي هي كام؟ يبقى الباي ب 180 ديفايد 3 اللي هي كام؟ 60 degrees. يبقى انا عايز كوساين 60. طب ما انا عارف ان كوساين 60 بكام؟ هاف. يبقى الانسر بتاعتي نيجاتيف هاف. طيب the next problem number 4 بيقول لي if y is equal to square root 3x minus 2 find the second derivative. اجيب السكند ديريفيتيف هنا ازاي؟ طبعا انا عارف ان الفانكشن دي لازم في دومين ليها y equal root 3x minus 2 عشان يبقى ده defined. يبقى لازم 3x minus 2 more than or equal 0. يعني لازم x تكون more than or equal 2 over 3. منين الحتة اللي انا بكتبها دي؟ ده شرط تعريف يا ولاد. يعني ده الديفينيشن عشان السكوير روت ده يكون has a value لازم الاكس تكون more than. ده في الريل نمبرز طبعا. طيب هبدأ اجيب دي واي دي اكس. انا عايز الفيرست ديريفيتيف. ممكن ناس تشتغل ب ان هي تحول ل 3x minus 2 باور هاف، وممكن ناس تقول لي ما انا عارف الرول بتاعتي يا مستر ان the derivative of square root double it 3x minus 2 ياخد ال derivative quantity which is under the square root up. يبقى هنا 3. يبقى derivative 3x 3 وال 2 ب 0. يبقى دي واي دي اكس. يبقى انا كده جبت ايه؟ كده جبت الفيرست ديريفيتيف. طيب لو حبيت اجيب السكند ديريفيتيف، طبعا انا هنا في الحالة دي السكوير روت بقى تحت، فما ينفعش ده يكون بزيرو. عشان كده هقول له الشرط بتاعي هنا شرط التعريف نفسه x is more than 2 over 3. نفس الشرط بس بشيل الايكوال. طب انا عايز اجيب دي 2 y over dx 2. طب ايه الفورم ده؟ الفورم ده عبارة عن quotient rule. ماشي. طيب هتجيب الكوشنت رول ازاي؟ اولا ممكن احاول ده الباور 4. يعني انا ممكن اجي اكتب الكلام ده، دي واي دي اكس عبارة عن 3 over 2 زي ما هي، واخد ال 3x minus 2 باور هاف تحت اطلعها فوق باور نيجاتيف هاف. مفهومة الخطوة دي؟ ان شاء الله مفهوم. هشيل السكوير روت واحط باور هاف، بس ده يبقى تحت، فهطلعه فوق يبقى ايه؟ باور نيجاتيف هاف. اصبح ده فانكشن بسيطة اسهل لي ما اعمل كوشنت رول. فهنزل الباور عادي، الباور عندي ده واضربه هنا ملتبلاي في 3 over 2 يبقى 3 over 2 تايمز نيجاتيف هاف في 3x minus 2 باور نيجاتيف هاف minus 1 تبقى نيجاتيف 3 over 2 تايمز الديريفيتيف بتاع الانر اللي هي تحت الباور. احنا قلنا دايما بنزل باور وانقص منه 1 وباخد ديريفيتيف الانر فانكشن او اللي تحت الباور بتاع اللي هو 3. هعمل سمبليفاي للكلام ده. 2 تايمز 2 هتبقى 4 تحت، و 3 تايمز نيجاتيف 1 تايمز 3 هتبقى نيجاتيف 9، والكلام ده زي ما هو 3x minus 2 all to the power negative 3 over 2. في ناس بتحب تكتب ده على شكل البروبلم بتاعت المسألة اللي فوق دي على شكل سكوير روت. فكل الحكاية هتقول لي نيجاتيف 9 up على 4 down، بس ده هيبقى الباور تحت 3x minus 2 power 3 over 2. برضه في ناس بتحب تغير ده لسكوير روت، فهتخليها لي نيجاتيف 9 على 4 over 4 سكوير روت 3x minus 2 all power 3. وفي ناس برضه بتقول ده باور 3 لسكوير روت، يبقى ممكن اطلع منه واحدة، يبقى تبقى نيجاتيف 9 over 4 multiply 3x minus 2 في سكوير روت ل 3x minus 2. طيب كتبت الصورة دي صحيحة، الصورة دي صحيحة، أي واحدة فيهم صحيحة. طيب
عايز اخد بروبلم تانية نمبر 5. يجي يقول لي if x square plus y square equals to 9. Prove that y d2y over dx2 plus dy dx all squared plus 1 is equal to 0. طب أنا عشان أعمل solving for this problem الجيفن عندي أهو، طالب منك second derivative و first derivative، يبقى لازم أعمل derivative للجيفن ده مرتين. يبقى أنا هقول والله x square plus y square equals to 9، بس أنا عندي y square يبقى ده implicit differentiation، يبقى أنا هقول والله take d dx للتو sides. طب الديريفيتيف بتاع الاكس بالنسبة للاكس يبقى هتبقى 2x. طب والواي سكوير احنا اتعلمناها قبل كده 2y منساش dy dx equals to الديريفيتيف 9 بايه؟ اصبح عندي dy dx هنا اهي، ممكن اعمل divided 2 يبقى هتبقى x plus y dy dx is equal to 0. طب انت كده جبت لي الفيرست ديريفيتيف بدأت تظهر، انا السكند ديريفيتيف، يبقى هاخد الخطوة دي واعمل لها ديريفيتيف تاني تيك دي دي اكس اللي هي implicit differentiation يعني. بس هلاحظ هنا ايه بقى؟ هلاحظ من الاكس هنا لوحدها ديريفيتيف الاكس 1، لكن هنا y multiplied by dy dx، الواي multiplied by dy dx هنا معناها ان ده برودكت رول، يبقى الديريفيتيف الاولى في الثانيه بلس الديريفيتيف الثانيه في الاولى او الاولى في الديريفيتيف الثانيه على حسب ما تحب. الديريفيتيف الاولى هتبقى دي واي دي اكس في الثانيه اللي هي دي واي دي اكس نفسها بلس. طب الديريفيتيف الثانيه، طب ما هي دي الفيرست ديريفيتيف، يبقى the derivative of the first derivative هتبقى the second derivative، هتبقى 2 d 2y على dx2 over dx2. طب times the first يبقى times y ده equal كام؟ equal 0. طب انت لو بصيت ده dy dx في dy dx هتلاقي dy dx متكررة تبقى باور 2، يبقى تبقى 1 plus dy dx all to the power 2 plus هجيب دي الأول تبقى y d2y على dx squared equal كام؟ طب اظبط الكلام ده، بص لده وبص للريكارد بتاعك هتلاقيه هو نفسه، هتقول له therefore y d2y over dx2 plus dy dx all to the power 2 plus 1 is equal to 0، وده يبقى المطلوب. Example number 6. If x is equal to n cubed minus 5 and y is equal to 6n squared plus 1, 5 the second derivative at n equal to 1. X is a function of n, y is a function of n, then this is a parametric form. يبقى أنا لما أجيب the derivative for x هجيبها with respect to n، يبقى أكتب dx dn، يبقى 6n squared 2 times 3 6 ونقص 1 ال 5 بزيرو. طب برضه هجيب dy dn يبقى 12n ال 1 بزيرو. طب أنا عايز dy dx بقى، احنا اتفقنا الرول بتاعتي dy dn اللي فوق على اللي تحت but with respect to n يبقى dx dn، يبقى تبقى 12n divided 6n squared. طب الكلام ده 12 divided 6 ها تبقى 2 وكنسل n مع واحدة من السكوير اللي تحت يبقى 2 over n، اللي هي انت ممكن تكتبها لي 2 n power negative 1، يبقى دي الفيرست ديريفاتيف بس دي with respect to مين؟ x. طب انا لو حبيت اجيب d2y dx2 انت هتعمل هنا derivative ال n بالنسبة للx يبقى ده implicit differentiation، يبقى هنزل power negative 1 times 2 تبقى negative 2 n power negative 2 negative 1 minus 1
بس multiply derivative ال n with respect to x يبقى تبقى دي n دي x. طب ايه دي n دي x؟ ما هي دي بس ايه الريسيبريكال بتاعها، فهتبقى تعوض هنا نيجاتيف 2 اوفر n باور 2. طب ودي n دي x، انا عندي دي x دي n اهي 6n سكوير اوفر 1، يبقى اقلبها بقى اجيب الريسيبريكال بتاعها يبقى ملتبلاي 1 اوفر 6n سكوير. يعني هتبقى طبعا ممكن اعمل ديفايدد 2 هنا وهنا تبقى نيجاتيف 1 اب وان، وهنا لما اعمل ديفايدد 2 هتبقى هنا 3 وان باور 4 تحت. طيب انت بتقول لي ات ان ايكوال كام؟ ايكوال 1، يبقى نيجاتيف 1 اوفر 3 تايمز 1 all باور 4 يبقى هتبقى نيجاتيف 1 اوفر كام؟ اوفر 3. يبقى انا كده جبت له السكند ديريفيتيف. طب عايز اكزامبل نمبر 7. اكزامبل نمبر 7 بيقول لي if dy dx is equal to 2x minus 3 and dz dx is equal to x squared minus 1, find. Example 7 بيقول لي if dy dx equal to x minus 3 and dz dx equal x squared minus 1, find the second derivative of y with respect to z. طب أنا عايز y بالنسبة ل z. طب أنا عندي dy dx و dz dx. طب ممكن أجيب dy dz يبقى أقول له dy dz. طب دي بتساوي إيه؟ أنا عارف الرول بتاعتي إن هي dy dx أي بارامتر على dz dx. الديريفيتيف اللي فوق بالنسبة لأي بارامتر على الديريفيتيف اللي تحت بالنسبة لنفس البارامتر. طب dy dx أهي 2x minus 3. طب dz dx أهي x squared minus 1. يبقى أنا كده جبت dy dz. طب أنا عايز dy dz بس عايز second derivative دي في الإكس لكن عايزها بالنسبة للزد، يبقى أقول والله دي 2y dz2 equal ده كوشنت يبقى أعمل x squared minus 1 all square. طب الديريفيتيف اللي فوق أنا لو بعمل with respect to x هقول الديريفيتيف 2x بx، لكن أنا بعمل ديريفيتيف بالنسبة لمين؟ للزد. يبقى ديريفيتيف الإكس بالنسبة للزد يبقى 2 dx dz. طب أنت عندك dx dz أهي بس مقلوبة تبقى دي أوفر دي. طيب يبقى ده ديريفيتيف اللي فوق و3 ب0 تايمز اللي تحت x سكوير ماينس 1 ماينس ديريفيتيف اللي تحت برضه نفس المشكلة، أنا بعمل x بالنسبة لz يبقى تبقى 2x dx dz تايمز مين؟ ال1 ب0 تايمز اللي فوق يبقى تايمز 2x ماينس 3. طيب هل أنا ممكن أشيل dx dz وأحط الكلام اللي فوق ده؟ ممكن تشيله. هنا 2 times dx dz أنا عندي dz dx يبقى دي أقلبها يبقى 1 over x squared minus 1 times x squared minus 1 minus طبعا الاتنين دول هيتكنسلوا 2x برضه dx dz أقلبها 1 over x squared minus 1 times 2x minus 3 على مين تحت؟ على x squared minus 1 all square. طبعا دي تتكنسل وهحط at x equal بقى كام؟ at x equal 2 على طول بالمرة كده بدل ما اقعد اعمل simplify وايه؟ لانه بيقول لي find at كذا يبقى اقول له 2 minus 2 times 2 times 1 over 2 square هتبقى 4 minus 1 هتبقى 1 over 3 times 2 times 2 4 4 minus 3 هتبقى كام؟ 1 over هتبقى 2 سكوير 4 minus 1 ب 3 سكوير هتبقى كام؟ 9 وبالتالي هنا هتبقى 2 times 2 4 4 times 1 4 over 3 هتبقى 2 minus 4 over 3 divided 9. هعمل الكلام ده على الكالكوليتور بتاعي أو لو أنت عايز تكمل مانوال يبقى 3 times 2 6 minus 4 هتبقى
يبقى 2 over 3 up اللي هي equal 2 over 27. 3 times 9 27.